مرحبا، اهلا وسهلا معكم باك بيبي يحييكم في صفحتكم البيولوجيا بالدارجة. لا تنسوا الاشتراك معنا في القناة للتوصل بكل ما هو جديد. اذا نحن الان في اخر فيديو على لا ممبران بلازميك. اذا ما زالت السلسلة مستمرة على لا بيولوجي سيلولير، ولكن لا ممبران بلازميك والغشاء السيتوبلازمي هذا هو اخر فيديو على الغشاء السيتوبلازمي. اذا كما تطرقنا في الفيديو السابق شفنا لي ترونسبور ممبرانير. اذا شفنا لي ترونسبور ديال او نيفو د لا ممبران بلازميك. دابا غادي نشوف واحد النوع ديال لي ترونسبور ديال لا ممبران بلازميك اللي كيتسموا لي ترونسبور فيزيكولير. اذا عندنا ثلاثه ديال الاهداف في هذا الفيديو اللي غادي نطرقوا ليها. اول هدف هو كونيتر لي برينسيپ دوندوسيتوز اي ليكزوسيتوز. اذا غادي نشوفوا كيفاش كيتم لوندوسيتوز وكيفاش كيتم ليكزوسيتوز. savoir distinguer les trois types d'endocytose. يعني غادي نشوفوا ثلاثه الانواع ديال لوندوسيتوز فيا يعني عن طريق لي ريسبتور فيا لي ريسبتور فيا كاين الفاغوسيتوز اي بينوسيتوز. راه غادي نشوفوا كل حاجه بالتفسير ديالها اي سو كي لي كاركتيريز وكل وحده خاصيات ديالها اي كونيتر ان او بليزيور اكزومبل دو سبستانس انجيري اي ريجتي بار شاك كا. غادي نشوفوا كل حاجه غادي نشوف فيها مثال ديالها. اذا نبداو هذا الفيديو هذا. الوغ لو ترونسبور فيزيكولير. الوغ شنو هما الفيزيكولير؟ الفيزيكولير هما الحويصلات. اذا هما عباره عن حويصلات بالضبط. غادي نشوفوا هاد لي فيزيكولير لو ترونسبور فيزيكولير غادي نطرقوا ليه ملي غادي نوصلوا جهاز غولجي في الخليه او لاباغاي دو غولجي. دابا غير غادي نعطيو دي جينيراليتي على لو ترونسبور فيزيكولير كيفاش كيتشكلوا هاد لي فيزيكول. الوغ دي جينيراليتي سيغتان موليكول باغ اكزومبل لي بروتيين باغ اكزومبل. الوغ سيغتان موليكول et particules sont trop grosses pour franchir la membrane par des transporteurs membranaires. إذا كاين بعض الجزيئات اللي كاينه في الخليه بحال مثلا نعطيو مثلا خليه مثلا ديال البنكرياس اللي كتنتج مثلا هرمون الانسولين. مثلا هاد الخلايا هادو كتنتجوا هرمون الانسولين. داك كما كتعرفوا بان هرمون الانسولين هو عباره عن بروتين. اذا هاد البروتين هذا باش يخرج من السيتوبلازم ديال الخليه للوسط الخارجي، اذا هو عنده واحد الحجم اللي هو كبير. يعني عنده واحد الحجم اللي هو كبير. اذا كيفاش غادي يدير باش يخرج من الخليه؟ اذا كيتنتج على مستوى الخليه ولكن خصو يخرج من الخليه. اذا كيفاش مثلا هذا البروتين هذا غادي يخرج من الخليه رغم ان الحجم ديالو كبير جدا؟ اذا باش انه يدار ليه ترونسبور اي انه يتم النقل ديال هذا البروتين هذا اللي هو كبير غادي يتم عن طريق لي فيزيكول او عن طريق الحويصلات كيتسمى ترونسبور فيزيكولير. Transport vésiculaire, c'est-à-dire c'est un transport qui est assuré par les vésicules. Alors leur transport va donc nécessiter du mouvement de la membrane plasmique pour évacuer ou ingérer ces molécules. إذن يا إما باش الخلية تدخل هذوك الجزيئات أو لا أنها باش تخرجهم غادي تحتاج بطبيعة الحال لشي ميكانيزم اللي كيتسمى لو ترونسبور فيزيكولير. الوغ غادي نبداو بلو ترونسبور الاول اللي كيتسمى ليكزوسيتوز. ليكزوسيتوز هو اللي الخليه اللي كتخرج يعني المحتوى ديالها. بمعنى هو عندنا هنا كيتسمى اكزوسيتوز. اذا عندنا هنا بهاد الخطوط الغشاء ديال الخليه عندنا الوسط الخارجي وعندنا الوسط الداخلي. اذا في الوسط الداخلي ديال الخليه عندنا هاد الدوائر هادو اللي كتشوفوا هنا زرقين. اذا هادو كما كتشوفوا كلهم كاينين في وسط واحد الدائره اللي هي كبيره اللي هي عباره عن حويصله كتسمى فيزيكول ديكزوسيتوز. هي عباره عن حويصله. اذا هاد الحويصله غادي تلتئم. اذا عندنا رقم واحد هاد الحويصله هادي فيها الماده اللي باغا تخرج على برا. هاد الحويصله غادي تلتحم. اذا الحويصله عباره عن غشاء سيتوبلازم بحال الغشاء السيتوبلازمي. المكونات ديال الحويصله حتى هي فيها فوسفوليبيدات. اذا غادي تسهل انها تلتحم مع الغشاء السيتوبلازمي. اذا غادي يلتحم الحويصله مع الغشاء السيتوبلازمي. بالفرنسيه لا فيزيون دي ممبران بمعنى لا ممبران بلازميك افيك لا ممبران فيزيكولير. لا ممبران بلازميك الغشاء السيتوبلازمي مع لا ممبران فيزيكولير. الوغ هنا ملي غادي توقع هاد لا فيزيون ديال لي ممبران غادي تبدا يخرجوا هاد لي موليكول على برا عن طريق هاد الميكانيزم هذا. اذا فير سورتير لي موليكول فيغ ليكستيريور سابيل اكزوسيتوز. اكزوسيتوز سيتوز بمعنى خارج الخليه. اكزوسيتوز بمعنى اخراج المحتوى خارج الخليه كيتسمى اكزوسيتوز. العكس ديال هاد العمليه هادي كتسمى اوندوسيتوز. اذا هذا كيتسمى اكزوسيتوز بمعنى فيغ سورتير لي موليكول دو لا سيلول. Alors il s'agit d'une sécrétion بمعنى عباره عن افرازات. il s'agit d'une sécrétion
ou élimination بمعنى عبارة عن طرد élimination de molécules عفوا de molécules présentes dans la cellule. Alors, il s'agit d'une sécrétion ou élimination des molécules présentes dans la cellule. Alors, les substances sont formées dans des vésicules qui fusionnent avec la membrane et déversent leur contenu. Alors, هنا بالنسبة للإكزوسيتوز. Alors, بالنسبة للإكزوسيتوز هو عبارة عن غشاء. إذا بعدنا حويصلة. هذه الحويصلة هي عبارة عن تتكون من غشاء. وهذا الغشاء الحويصلي يلتحم مع الغشاء السيتوبلازمي. Alors, la membrane vésiculaire, elle fusionne avec la membrane cellulaire. Et elle fait sortir, la vésicule fait sortir son contenu vers l'extérieur. Alors, elle fusionne avec la membrane et déverse leur contenu. Par exemple, les déchets, les mucus, les neuromédiateurs, les hormones etc. اذا هاد الميكانيزم هذا كيوقع للهرمونات، كيوقع للفضلات ديال الخليه ملي كتبغي طيح الفضلات ديالها، لي ميكوس اللي هو عباره على المخاط وما الى ذلك. alors دو ميليو اكسترا سيلولير بطبيعه الحال كتخرج داكشي للوسط الخارجي. لا فورماسيون اي ترونسبور دي فيزيكول سون دي بروسيسوس كونسوماتور دينيرجي. اذا هاد العمليه هذه كتحتاج للطاقه، ميكانيزم كونسوماتور دينيرجي. لا فيزيون نيسيسيت ان ريكونيسونس فيزيكول ممبران بلازميك بار لانترميديير دو كومبلكس بروتييك. إذن باش أن يوقع هاد لا فيزيون بمعنى يوقع التحام ما بين الغشاء السيتوبلازمي وما بين الغشاء ديال الحويصلة، تدخلوا مجموعة ديال البروتينات ومجموعة ديال الدهنيات كيتسمى كومبلكس بروتييك بطبيعة الحال. إذن عبارة عن واحد كومبلكس بمعنى فيه بزاف ديال الأنواع. إذا اللي كاين معنا في ليكزوسيتوز هو تعرفوا هو فير سورتير لي موليكول فيغ ليكستيريور دو لا سيلول. العكس ديال هذا الميكانيزم هذا هو اندوسيتوز. L'endocytose, c'est l'inverse de l'exocytose. Endo, c'est-à-dire vers l'intérieur. Endocytose, c'est-à-dire vers l'intérieur de la cellule. Alors, le processus par lequel une cellule absorbe des particules ou des solutés, on les englobe dans les vésicules par invagination de la membrane plasmique. On distingue plusieurs types d'endocytose selon les substances ingérées et leur taille. إذا l'endocytose كما كتشوفوا عندنا مجموعة ديال لي موليكول هنا في رقم واحد عندنا مجموع في الوسط الخارجي. الوغ لوندوسيتوز هو ان هاد الجزيئات هادو غادي يتدخلوا عن طريق غادي يتجمعوا وغادي تشكل واحد الحويصله من الغشاء السيتوبلازمي اللي غادي تدخلهم لوسط الخليه، بمعنى لي غرو موليكول ولا على حسب لي تيب ديال لي موليكول. كاين مجموعه د الانواع ديال لوندوسيتوز. اذا اندوسيتوز هو تدخل شي حاجه لوسط الخليه، اذا faire entrer quelque chose à l'intérieur de la cellule, c'est ce qu'on appelle l'endocytose بطبيعه الحال par des vésicules d'endocytose. alors هذا هو l'endocytose. alors يمكن لينا نصنفوا l'endocytose لمجموعه ديال التصنيفات. التصنيف الاول كاين endocytose par récepteur. اذا بمعنى اندوسيتوز باغ ريسبتور. هذا النوع هذا ديال الاندوسيتوز باغ ريسبتور خاصين به مستقبلات، بمعنى اندوسيتوز سيليكتيف. هذا سيليكتيف. علاش سيليكتيف؟ بمعنى انتقائي، كياخذ فقط بعض كل مثلا باش الخليه تدخل واحد الكومبوزي اكس، هذاك الكومبوزي عنده الريسبتور ديالو خاص به. alors c'est un endocytose sélectif qui nécessite des récepteurs membranaires spécifiques، بمعنى خاصين بهم. alors il est spécifique de la molécule à ingérer، بمعنى خاص بكل موليكول، كل جزيئه ولا كل جزيئه باغا تدخل الجسم، مثلا كل بروتين مثلا ولا كل دهني وما الى ذلك بغى الجسم يدخلو او الخليه بغات تدخلها الوسط الداخلي، باش انها تقوم هاد الخليه هذه بادخال هاد الجزيئه. عندها كاينين جزيئات اللي كيحتاجوا دي ريسبتور سبيسيفيك، بمعنى عندهم مستقبلات خاصين بهاد العمليه هذه de la molécule à ingérer. Le complexe molécule-récepteur est alors endocyté et localisé dans une vésicule, l'endosome précoce. donc كيتسمى endosome précoce. l'endosome هو عباره عن حويصله اوليه، endosome précoce. exemple le cholestérol. إذا المثال ديال الكوليسترول. alors بالنسبه للكوليسترول sanguin est transporté dans le plasma associé à des molécules dans le LDL. LDL كيتسمى low density lipoproteins. low density lipoproteins هما عباره عن بروتينات اللي بطبيعه الحال كما كتعرفوا غالبا في وسط الدم. في وسط الدم كاين عندنا بزاف الماء. الوغ باش اننا ننقلوا الدهنيات في وسط الماء تيكون صعب،
لان الدهنيات كيطفيو فوق الماء وما الى ذلك. الو هنا باش انه يتم النقل ديال هاد الدهنيات هادو، بطبيعه الحال الدهنيات في الاصل ما كيتنتقلوا في اللنف، ما كيتنتقلوش في الدم، ولكن الا بغيناهم انهم ينتقلوا في الدم كيتستعملوا يعني كاين بعض الجزيئات اللي كيتسموا LDL لو دونسيتي ليبوبروتين. الو هاد LDL عندهم الكثافه ديالهم صغيره، لو دونسيتي ليبوبروتين، اذا خاصين بالدهنيات. اذا هاد البروتينات هي عباره خاصه بالدهنيات، والدور ديالها هو انها ce sont des récepteurs ديال les molécules. L'exemple هنا هو الكوليسترول. Alors ces LDL ne peuvent céder leur cholestérol à la cellule que après fixation sur des récepteurs spécifiques dans la membrane plasmique. إذا هاد الكوليسترول اللي لاصقين فيه LDL، هاد ال LDL عندهم des récepteurs spécifiques في لي سيلول، كيمشي داك LDL كيتفكس على الريسبتور ديالو، وبطبيعة الحال عاد ديك الساعة كيدخل الكوليسترول لوسط الخلية. Et ensuite endocytose de couple récepteur LDL. Alors, ça c'est un exemple de l'endocytose par récepteur. Alors, l'exemple تاني في l'endocytose كيتسمى phagocytose أو لا البلعمة، عملية البلعمة أو لا phagocytose. Alors, la phagocytose شنو هي عملية البلعمة؟ Alors, c'est un endocytose de particules de grande taille. إذا هو عبارة عن endocytose ديال واحد الجزيئات اللي كبيرة، وكما كتعرفوا في الخلايا المناعاتية مثلا كيديروا هاد العملية ديال البلعمة لا phagocytose. Alors يقدروا مثلا الخلية البلعمية تدخل البكتيريا كلها الغشاء السيتوبلازمي ديالها. اذا هنا هذا لي بكتيري يمكن لهم يدخلوا دي غروند موليكول، بحال مثلا لي بكتيري، بحال مثلا لي فيروس، دي بيسيلولار ايتترا. اكزومبل ديال فاغوسيتوز دو بكتيري باغ لي ماكروفاج. اذا الفاغوسيتوز راكم كتعرفوا الفاغوسيتوز اللي هو عباره عن عمليه البلعمه. بطبيعه الحال الفاغوسيتوز راه عندها لي زيتاب ديالها ديال البلعمه، كيكونوا دي فيزيكول بطبيعه الحال اللي كيقوموا بالهضم وما الى ذلك. اذا حنا اللي كيهمنا هنا هو العمليه ديال ادخال هذيك البكتيري لوسط الخليه، اذا كيتسمى فاغوسيتوز بلعمه. وكاين لا بينوسيتوز. بينوسيتوز حتى هو النوع الثالث ديال لوندوسيتوز، سي بارمي لي تيب دو اوندوسيتوز. غير لي بينوسيتوز كيخص كل ما هو سائل، تو سكي ليكيد. Alors l'ingestion de molécules en suspension prélevées dans un milieu extracellulaire, exemple les gouttelettes lipidiques. C'est un phénomène fréquent chez la plupart des cellules, surtout rénales et intestinales. إذا هذا الميكانيزم هذا ديال la pénocytose، إذا هو سي لانجيستيون، بحال قلنا الخلية كما كتشوفوا هنا، بحال مثلا كيخص مثلا توسكي ليكيد و توسكي ليبيديك، خاص بالدهنيات وخاص بتوسكي ليكيد، يعني توسكي فيسكو، اي حاجه فيها تتكون مميهه ولا تكون فيها الماء بزاف ولا تتكون فيسكوز، يعني تتكون مائعه. الوغ بالنسبه الميكانيزم ديال البينوسيتوز، الوغ البينوسيتوز هو لانجيسيون دي موليكول اون سسبونسيون، بمعنى لي موليكول بحال مثلا لي غوتليت ليبيديك، شي حاجه اللي كتبقى لاصقه في التوسكي ليكيد، كيكونوا اون سسبونسيون، يعني كتبقى عالقه، كل ما هو عالق اون سسبونسيون. الوغ لي غوتليت ليبيديك، الوغ عندنا مثلا هنا لي غوتليت ليبيديك ديال الدهنيات. الوغ لو ديبي دانفاجيناسيون، اذا كيبدا الوغ لا فورماسيون دان فين كانال، ثم بعد ذلك لو باساج دو غوتليت دون لوسيتوزول، وبطبيعة الحال كيرجع هذاك لو ريسوربسيون دو كانال، الوغ كترجع الكانال لبلاصتها. اذا كما كتشوفوا هذا الميكانيزم هذا كيتسمى بينوسيتوز. الوغ بينوسيتوز، اذا هادو ثلاثه الانواع ديال لوندوسيتوز. اذا عندنا اكزوسيتوز وكاين اوندوسيتوز. اكزوسيتوز هو الخليه كتخرج لي موليكول على برا، وكاين اوندوسيتوز كتدخل لداخل. الوغ الخليه ملي كتبغي تدخل شي حاجه لداخل في لوندوسيتوز عندنا ثلاثه الانواع، كاين البينوسيتوز، فاغوسيتوز، وكاين اوندوسيتوز باغ ريسبتور. اذا هادو هما ثلاثه الانواع. هنا غادي نكونوا سالينا هذا الفيديو هذا. شكرا لكم على المتابعه، والى اللقاء في الحلقه الجايه اللي غادي نشوفوا فيها لوسيتوسكوليت. اذا شكرا لكم على المتابعه، الى اللقاء. ما تنسوش ديروا جيم، تبارطاجيو الفيديو مع اصحابكم، واللي ما فهمش شي حاجه يدير تعليق بطبيعه الحال ونجاوبوا بكل فرح. اذا شكرا لكم على المتابعه والى اللقاء.